عارفك اختي كتبكيك البصله، وعارفك اختي يديك طابو بالتقطاع ديال الخضره. جبت لك اختي هاد القطاعه هادي، صيفطها ليا تيك توك شوب. تبارك الله كتقطع الخضرة بالشكل اللي بغيتو، فيها شحال من قطعه. شوفوا هنا فين كديروا بطاطا مثلا باش كتبركوا عليها هكا وكتقطعوها هكا دوائر. غدا ان شاء الله ندير معكم شي فيديو باش نوريكم الطريقة كيفاش. فيها تبارك الله بزاف ديال القطع، ولكن حذاري حذاري ثم حذاري، هادو تقيسوهم بيدياتكم هكا بصبعانكم راهم ماضيين. يعني ملي تبغوا تجربوها عرفوا بلي هادو راهم مواس، هادو راه ماشي غير هكا تيقطعوها لكم مربعات ولا مكعبات، لا راهم مواس، حضيو منهم. فيها هذه ايضا والشبيكه وخلاص. هذه هي فين كتهبط لنا الخضرة اللي حنا بغينا نقطعوها، وهادو المواس اللي بغيتو، الشكل اللي بغيتو نتوما تقطعوا به. تبارك الله فيها 4 من هادو. المهم مجموعة ديال القطع، غادي نخلي لكم ال link باش تقولوا لي فين كاين ال link. غادي يكون واحد السليله تما كاينه في الليموني، غادي تكون في وسط الفيديو، كليكيو عليها غتدخلكم للموقع باش هكا تقداو منها. هادي راه احمد الله اختي تهنيك من داك التقطاع والموس وهذا، ديري كلشي هنا قطعية دقه واحدة وها انت ساليتي.